ماذا لو كنت شيئا عدا أن أكون إنسان؟ فهل كنت سأكون بنفس هذا الطبع والتفكير؟ ماذا لو أني خلقت بعيدا جدا عن المنطق والخيال الذي تحتكمون له في أوقات الشدة والفراغ؟ فهل كنت سأكتب قصيدة لو أمكنني بهذا الفضول والغموض؟ لربما حينها كان تصوركم لي كتصوركم لله الواحد الأحد الذي لم ولن تبلغه لا أنت ولا غيرك، فيما لو كان الواقع والخيال مغايرا لاستناداتك الحالية، وذلك جله يعتمد على نظرتك للإله الغائب وجودا والحاضر عقليا. ربما حينها لكنت استخدمت مفردات لم تسمعوها، ولا رأيت أشياء لم تروها، ولربما أيضا لم أكن لأعرف بعالمكم وواقعكم، فيما لو كنت أعيش في واقع آخر مغاير تماما. كم أتمنى لو تسنى لي زيارة هكذا عالم، أو تسنى لي أن أكون شيئا عدا أن أكون إنسان.